نية قلبي وروحي أحرفي ولساني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي محمد ساجد، ومرحبا بكم في محاضرة اليوم معنا. أتمنى أن الجميع بخير وعافية، حفظكم الله تعالى. في الفيديو السابق تعلمنا الأبجدية الصينية لبينين، وأرجو أن الجميع فهموها جيدا وحفظوها أيضا. أصدقائي الأعزاء، اليوم درس مهم، يعني درس اليوم مهم جدا. أفضل لو نكتب. إذا فهمتم درس اليوم جيدا فقد تعلمتم نصف قراءة اللغة الصينية. الحمد لله، لن تخطئ أبدا في قراءة اللغة الصينية يعني بينين. مثلما تتكون كل كلمة في اللغة العربية من الحروف والحركات وحروف العلة وغيرها، كذلك كل كلمة في الصينية يعني في بينين مشتملة على 3 أجزاء. أوكي، يعني بينين له 3 أجزاء. الجزء الأول يسمى initial، والجزء الثاني يسمى final، والجزء الثالث يسمى tone أي نغمات. مفهوم؟ قبل أن أضرب لكم المثال نعلم أولا ما هو initial وما هو final وما هي النغمات. أوكي؟ أولا نعلم يعني initial ما هو وفاينل ما هو والنغمات ما هي. فالحرف الذي تبدأ منه الكلمة يعني pinyin، الحرف الذي تبدأ منه pinyin يسمى initial، أو الذي يأتي في بداية pinyin أي بداية الكلمة يسمى initial، والحرف الذي يأتي في نهاية pinyin يعني في نهاية الكلمة يسمى final. أوكي؟ أي الجزء الأول initial والجزء الثاني final. final يمكن أن يكون حرفا أو حرفين أو 3 حروف، لكن initial يكون حرفا واحد فقط. ونغمات هذه مثل الحركات في العربية، ضمة، فتحة، كسرة مثلا. ففي بينين 4 نغمات، سنتعلم كيفية القراءة إن شاء الله. فهذه 3 أجزاء. الآن أضرب لكم المثال لتفهموها جيدا. هذا ترى 3 كلمات في الصورة. الأول ني، هذا بينين، ني بينين، كلمة بينين. والثاني هاو، هذا أيضا بينين. والثالث تا. فهنا 3 كلمات ني، هاو، تا، هذه 3 بينين. وقد درسنا أن بينين مشتمل على 3 أجزاء initial final and tone يعني نغمة. فهذا بينين ني، ففيه n and I. فn هذا n أتى في بداية الكلمة يسمى initial. أوكي؟ وI أتى في نهاية الكلمة يسمى final، وهذه العلامة يسمى tone. مفهوم؟ هذا how، ففيه h أتى في بداية الكلمة فيسمى initial، وبعد ذلك a o. أوكي؟ هذان حروفان يسمى final. مفهوم؟ وفوقه هذه العلامة نغمة. والثالث تا، ففيه t. أوكي؟ هذا t initial a final، وفوقه هذه العلامة نغمة. أتمنى أن تفهموها جيدا. يعني بينين له 3 أجزاء initial final and tone أي نغمة. ففي هذه الصورة واضح كل شيء. دعنا نتحدث عن النغمات. كما يتغير المعنى في العربية بتغير الحركات أي ضمة، فتحة، كسرة وغيره، بالمثل يتحول المعنى في الصينية بتحول النغمات.
من المهم جدا اهتمام النغمات. أصدقائي، في الصينية 4 نغمات كما تنظرون على الشاشة. الأول نقرأه هكذا، صوته مستقيم جدا، يعني بدون هكذا خطأ. أوكي. والثاني من تحت إلى فوق، يعني صوته من تحت إلى فوق. أوكي. والثالث من فوق إلى تحت ومن تحت إلى فوق. أوكي. والرابع من فوق إلى تحت. أوكي. هذه 4 نغمات. أصدقائي الأعزاء، تفاصيل النغمات، أي كيف نختار مكان النغمات، وهل يمكن وضع النغمات على الجزء الأول أو على الجزء الثاني، فنتعلم كل هذا من المعلومات في الفيديو التالي إن شاء الله تعالى. فأصدقائي الأعزاء، هذا الدرس درس سهل لكن مهم جدا، وتتدرب عليه مرارا وتكرارا. إذا كنت تحب مقاطع الفيديو أخي الكريم، فتأكد من مشاركتها مع أصدقائك، ربما ستكون مشاركتك أملا لشخص ما. جزاكم الله خير، سنلتقي في الفيديو التالي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.